Azul fellawen، السلام عليكم. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد وبوصفة جديدة كما العادة. يلا نروحو les ingrédients. عندنا 3 كيسان تاع فرينة ممسوحين، وعندنا 2 مغارف كبار تاع الزيت، وعندنا نصف ملعقة صغيرة تاع ملح، ونصف ملعقة صغيرة تاع خميرة كيميائية، وعندنا 125 غرام تاع الزبدة. ونخلط كلشي مع بعض حتى تكون عجينة مبسة. Akken i d-nniɣ nesɛa 3 الكيسان n farine، 3 n طنجاوين تيمقرانين زيت نصونقو، أزگن طنجاوت تابسطوحت ن الملح، أزگن طنجاوت تابسطوحت ن la levure chimique، ونسعى داغن 125 غرام la margarine. نروي كلشي الوحيد أما ثوغال la pâte أمول. وهنا بعد ما خلطنا كل شيء مع بعض راح نزيدو بيضة كاملة. ذي من نروي كل شيء الوحيد أسنانو يغتملي. وهنا راح نزيدو ملعقة كبيرة تاع ماء بارد حتى نتحصلوا على عجينة طرية. وهي أسنانو ثانجوف ثمقرانت انوا ماني سمضن اما ثغال la pâte طرية. ونتركها ترتاح نصف ساعة، أتنجي تروبوزيا أزقن ساعة. وحنا بعد ما ارتاحت راح نمسلوها أبيض. هذا هي الجميع تروبوزيا أتيدنك سكوساسينيا، ونروح أسنمسل. الحشو عندنا ملعقة تاع زبدة، نسع ثانجوف la margarine، راح نتركها تذوب شوية. الحشو عندنا البصل مرحي، نسع البصل إكزدون، وعندنا جزر مرابية، نسع زردية إقرابين، وعندنا دجاج مرحي نسع ال poulet إكزدون. وهنا راح نتركوهم يطيبوا. ذي أتنج أدون. عندنا ملح نسع الملح، فلفل كحل نسع فلفل بركان. هذا مكان. وعندنا شوية تاع كمون، نساء الكمون. وعندنا شوية تاع معدنوس، ذي أسنانو شوية المعدنوس. وهنا عندنا 2 بيضات كاملين، نساء 2 ملالين complet. وعندنا la crème fraîche، ذي سنانو ثبوت la crème fraîche. ونخلطوهم مع بعض. ذي التنروي الوحيد. ونزيدو ملعقة تاع فلفل كحل، اسنانو تنجوس لفلفل بركان، وشوية تاع معدنوس. وهنا راح نزيدو الحشو تاعنا على الخليط. وهنا بعد ما طابت la pâte تاعي. راح نزيدو الحشو في الفوق وراح ندخلوها للفرن على درجة 180، وتنقال ال four درجة 180، ونزيدو ال fromage râpé cheddar. بعد ما طابت شوفوا كيفاش جات، والله جات روعة وبنينة بزاف بزاف، نتحداكم تجربوها.